Salam alaikum, j'espère que tous vous allez bien. Et bon, pour cette vidéo, on va faire la série numéro 1 de biophysique, Université Abou Bakr Belkaïd, Tlemcen. Donc, on va commencer l'exercice 1. L'exercice 1, quel est le volume d'eau faut-il ajouter à 200 ml d'une solution aqueuse 0,5 m de HCl pour obtenir une solution de 0,35 m. دونك هنا واش هما المعطيات اللي هما عاطينهم لنا راهم عاطينا في فوليوم 200 مليلتر نسميوه في 1 دونك في 1 est égal à 200 مليلتر وراهم عاطينا لا molarité de HCl la molarité هي la concentration molaire donc نسميوها C1 C1 est égal 0,5 mol par litre وراهم عاطينا la concentration finale يعني التركيز النهائي اللي هو 0,35 m donc نسميوه C2 C2 est égal 0,35 mol par litre هادو لي دوني والاستنتاجات وراكم تميزوا بلي راهم عاطينا الفوليوم بالمليلتر وحنا نحتاجوه باللتر il faut toujours نحولوه لللتر donc يجينا 0,2 لتر نمشيو نجاوبوا على لا كيسيون تاعنا دونك باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون نحتاجو قانون اللي كنا سميناه العام اللي فات في الشيمي relation fondamentale relative au nombre de moles واش هو القانون هو c'est que N1 ماشي قانون relation plutôt N1 est égal à N2 ونمشيو نعوضو جينا C1 V1 est égal C2 V2 ومن تما نجبدو ال V2 V2 c'est C1 V1 على C2 donc هنا نعوضو c'est 0,5 fois 0,2 على 0,35 ونصيبو V2 est égal 0,28 litres مي حنا ما راناش نحوسو على ال V2 ما حناش نحوسو على الحجم النهائي رانا نحوسو على الحجم تاع الماء اللي نزيدوه للحجم الاول كيش نصيبوه دونك حنا عندنا الحجم النهائي اللي هو V2 هو الحجم الاول V1 زائد الحجم تاع الماء يعني نزيدو لها الحجم تاع الماء ومنه نستخرجوا الحجم تاع الماء سي V2 moins V1 نحسبوه سابو 0,08 litre. Voilà l'exo 1 سهل نمشيو l'exo 2. L'exo 2 je m'يقولك un volume de 2 ml de plasma sanguin contient une masse de 0,2 mg d'ion calcium. Quelle est la concentration pondérale en ion calcium comparée aux valeurs dites normales pour l'adulte qui se situent entre 0,09 et 0,105 g par litre. وصلنا معطينا المعطيات معطينا الفوليوم 2 ملل ومعطينا لا ماس 0,2 ملغ ما نحولوهمش لللتر والغرام دوك نفهمكم علاش نمشيو لا بروميير كيسيون دونك لا كيسيون الاولى واش تقول quelle est la concentration pondérale en ion calcium bon باش يكون في علمكم que la concentration pondérale هي نفسها la concentration massique عندهم قانون اللي هو la masse sur le volume donc P est égal M sur V نحسبوها 0,2 sur 2 ونسيبو 0,1 bon علاش ما قلت لكم ما تحولوش ما تبقاش تحولوا باسكو ازون لي ميم ما راهمش وحده لتر والاخرى ميليغرام ولا راهم كيف وحده مليلتر وحده ميليغرام دونك ما يشقاش نحولوا باسكو ميم سي نحولوا غادي نسيبو 0,1 نفس النتيجه فوالا هذه هي عاود لا كيسيون الاولى قال كومباريوها بين 0,09 و 0,105 نكومباريوها نسيبوها بلي راها بيناتهم دونك سو فالور ديت نورمال بور لادولت نمشيو ليكزارسيس 3 واسمعنا في ليكزارسيس 3 قالك 1 لتر دو سوليسيون aqueuse en forme عطاونا هاد المعطيات ولا كيسيون هما question 1 calculer la molarité globale l'osmolarité totale ainsi que la concentration équivalente de la solution. Ou la question 2, on dit déduire le coefficient global d'ionisation de cette solution. نبداو بالمعطيات كالعادة
راهم عطينا لي كونسونطراسيون بونديرال اي لي ماس مولار تاع ال NaCl ال Na3PO4 glucose واليوري نكتبوهم على جهه وثاني راهم عطينا الفوليوم 1 لتر دو سوليسيون دونك الفوليوم est égal 1 لتر. هادو هما لي دوني. وكاين حاجه واحده اخرى تاني كي يكون عندنا هاد النوعيه تاع لي زيكزارسيس الفو تبديو تكتبوا المعادلات هما الاولى قبل ما تبديو تجاوبوا على اي سؤال تبديو تكتبوا المعادلات هما الاولى. دونك هنا راه عندنا NaCl سهم Na+ بلس Cl موان Na3PO4 سهم تعطينا 3Na بلس PO4 3 موان وعنا غلوكوز وعنا لوري. هادوك الملاحظات اللي راني كاتبتهم اونتر بارونتيز هادوك نكتبوهم في البغويون. علاش؟ باسكو غادي يفيدونا بزاف باش نجاوبوا على لي كيسيون اللي راهم جايين. دونك واش راني كاتبه هنا؟ راني كاتبه كو NaCl و Na3PO4 ce sont des molécules qui se dissocient totalement. كيفاش عرفنا بلي راهم ديسوسيو توتالمون؟ باسكو ما راهمش عطينا الالفا وهادو سون دي زيون ماشي موليكول نوتر. وثاني لا ميزتو راني دايره السهم واحد كي راني كاتبه في المعادله راني دايره السهم واحد. كاين ملاحظه واحده اخرى كي تكون اللي راني كاتبتها على اليمين كي تكون عندنا لا ديسوسياسيون بارسيال يعني الالفا تكون عندنا بين الزيرو والان هذه الفو تكونوا عارفينها باسكو دي فوا ما يعطيوناش الالفا يطلبوا منا حنا نجبدوا الالفا هذه دوك نشوفوها في واحد من لي زيكزارسيس. وثاني في المعادله ما نديروش خط واحد نديرو خط ماجي وخط ماشي ماشي غير خط واحد. كي تكون عندنا التوتال نديرو خط واحد كي تكون عندنا بارسيال زوج خطوط واحد ماشي واحد ماجي. والغلوكوز واليوري ce sont des molécules neutres et se ne dissocient pas. فوالا هاد المعلومات غادي نحتاجوهم من بعد. نبداو نحلو ليكزارسيس تاعنا. 1 قالك calculer la molarité globale. La molarité globale هي la concentration globale يعني la concentration تاع la solution. La concentration تاع la solution شحال تساوي la concentration تاع كاع لي موليكول اللي راهم في la solution. Donc CNaCl CS est égal CNaCl plus CNA3PO4 plus C glucose plus C l'urée. وثاني عندنا قانون واحد اخر اللي ديجا نعرفوه العلاقه بين لا كونسونطراسيون مولير ولا كونسونطراسيون بونديرال اللي هي لا كونسونطراسيون مولير est égal la concentration pondérale على لا ماس مولير. دونك هنا يفو تفرقوا واش تكتبوا في الورقه اللي جابوا فيها وفي الورقه تاع البغويون. في البغويون تكتبوا المعطيات وتكتبوا هادو الاستنتاجات اللي ديجا تعرفوهم من الكور لا ديسوسيي توتالمون ديسوسيي بارسيالمون هاد الصوالح تكتبوهم في البغويون. مي المعادلات وهاد القوانين اللي نخدموا بهم تكتبوهم في ورقه الاجابه باسكو عليهم تنقيط. فوالا نمشيو نحسبوا لي سي تاعنا باسكو ما راهمش عاطينهم لنا لي كونسونطراسيون بلوتو ما راهمش عاطينهم لنا. دونك نحسبوا الكونسونطراسيون تاع NaCl سي CP1 على M1. انا سميتهم CP1 على M1 باش نفرقوا ما هي زعما نكتبوا CPNaCl على MNaCl هي ونحسبوا هاد المعلومات يفو كامل تكتبوهم في الورقه باسكو كل شيء عليه تنقيط. فوالا نحسبوا كامل لي كونسونطراسيون ونصيبوهم. دونك في التالي نعاود نحسبوا لا كونسونطراسيون تاع لا سوليوشن. دونك تجمعوا كامل هذوك لي كونسونطراسيون في التالي تسيبو 0.18 مول بار لتر. ما تنساوش الوحدات باسكو ميم سي الوحدات عليهم تنقيط. نمشيو لوزمولاريتي توتال. مطلوب منا لوزمولاريتي توتال يعني لوزمولاريتي تاع لا سوليوشن. L'osmolarité de la solution est égale l'osmolarité de NaCl plus l'osmolarité de Na3PO4 plus l'osmolarité de glucose plus l'osmolarité de l'urée. والقانون تاع l'osmolarité اللي عندنا في الكور هو 1 plus بيتا moins 1 فا الفا كل شيء بين عارضتين فوا سي. هاد القانون يعني ننصحكم باش ما تحسبوش في الكالكولاتريس كي تكونوا تحسبوا ما تحسبوش في الكالكولاتريس باسكو الكالكولاتريس تغلطكم. نمشيو للحسابات. بديو بلوزمولاريتي تاع NaCl.
واش قلنا في الاول الملاحظات اللي ديجا كتبناهم في البغيون تاعنا سو كو هاد NaCl سي ان موليكول كي سو ديسوسيي توتالمون. وحنا راه عندنا قانون في الكور دايرينه كي تكون ديسوسياسيون توتالمون يكون عندنا الالفا تساوي 1. وهنا كي تعوضوا الالفا بواحد غادي تجيكم بيتا موان 1 في واحد تعطيك بيتا موان 1 بيتا موان 1 بلس 1 تجيلك تمشي الان مع الموان 1 وتبقى لك بيتا فوا سي. نتوما ديجا حفظوها هكذا، حفظوها بلي كي تكون عندنا الالفا اتيغال 1 بون حفظوها من الاول كي تكون عندنا موليكول سو ديسوسيي توتالمون معناها الفا تساوي 1 معناها الأوميغا اللي هي l'osmolarité est égale B bêta fois C. Donc راني دايره une remarque في la droite واسمها بيتا واسمها ألفا. Donc بيتا هو le nombre des ions يعني بيتا est égal nombre de plus des cations plus nombre des anions يعني n plus n moins. ما معناها تمشي للمعادلة تاعك راه عندنا واسم NaCl تعطينا Na plus Cl-. تحسب شحال عندك دي كاسيون وشحال عندك دي زانيون. شحال عندنا من دي كاسيون عندنا غير Na+ وحده دونك ها هي وحده. وشحال عندنا لي زانيون راه عندنا غير Cl- وحده دونك 1 زائد 1 زوج باينه هذه. دونك بيتا سبناها زوج فوا لا كونسونطراسيون اللي ديجا رانا حاسبينها الفوق تاع NaCl سي 0.1 نصيبو 0.2 اوزمول بار لتر. هذه هي الوحده تاع لوزمولاريتي اوزمول بار لتر. دونك ميم سي Na3PO4 هو موليكول كي سو ديسوسيي توتالمون دونك نطبقوا نفس القاعده الفا ايغال 1 دونك لوزمولاريتي تاع Na3PO4 ايغال بيتا فوا سي. بيتا هي 4 كيفاش جبرنا 4 راه عندنا في المعادله تاعنا Na3PO4 يعطينا 3 Na plus PO4 3 راه عندنا 3 تاع لي كاسيون وحده انيون 3 كاسيون بلس وحده انيون تعطينا 4 بيتا عندنا 4 ولا كونسونطراسيون اللي ديجا كنا حسبناها في الاول تاعك سي 0.02 وتعطينا 0.08 osmol par litre. Le glucose ou l'urée, ce sont des molécules neutres qui se ne dissocient pas. رانا كتبناها هذه في البغيون تاعنا ورانا عارفين ديجا معلومه من الكور سي كو لي موليكول neutres qui se ne dissocient pas الالفا تاعنا يساوي 0 وعليه l'osmolarité est égale la concentration. هاد القواعد ميمسي ما علتوش عليهم تقدروا تجبدوهم هذاك القانون الكبير كاع. عندنا l'osmolarité est égale 1 plus bêta moins 1 fois alpha fois C. كي تكون عندنا الالفا 0 alpha fois bêta moins 1 يعني 0 fois bêta moins 1 تعطينا 0 يبقى لنا غير 1 fois C. هذاك الان ما نكتبوش دونك l'osmolarité est égale C يعني l'osmolarité est égale la concentration. وهذه هي نحسبوا الحساب تاعنا نصيبوا لوزمولاريتي تاع الجلوكوز ولوزمولاريتي تاع لوري وعليه نعاودو نحسبوا لوزمولاريتي تاع كامل لا سوليوشن نديرو غير الجمع ونصيبوها 0.30 osmol par litre. دروك نمشيو لا كونسونطراسيون ايكيفالون دو لا سوليوشن. باش نحسبوا لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع لا سوليوشن يفو نديروا المجموع تاع لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع كاع لي موليكول اللي راهم عندنا كما راها مكتوبه هنايا. وعندنا تاني قوانين تاع لا كونسونطراسيون ايكيفالونت اللي ديجا يفو نكونوا حافظينهم. وباش تحفظوا قانون يفو با زعما تقبض القانون تقعد تكرر فيه نو يفو تعاود التمارين وتعاودهم وحدك بلا ما تشوف ومن جهه تحفظ القوانين ومن جهه تعلم كيف تربح الوقت. فوالا نوليو لا كيسيون تاعنا لا كونسونطراسيون ايكيفالونت. هنا القانون تاعنا الاول donc la concentration équivalente est égale à la concentration équivalente des anions plus la concentration équivalente des cations. وعندنا معلومه من قبل c'est que la concentration équivalente des anions est égale à la concentration équivalente des cations يعني كيف متساويين. ومن هنا نستنتج que la concentration équivalente est égale 2 fois concentration des cations ou là
2 fois concentration des anions. تحسبوا بهم بالزوج كيف نمشيو la concentration des cations ou des anions. يعني كتكون تحسب la concentration équivalent كاع اللي يكون عندك في القانون، اللي يكون بالبليس تبدلها بالموا، ولا يكون بالموا تبدلها بالبليس. باش ما راك تحسب لي كاسيون بلس، راك تحسب بلي زانيون موا. حنا نحسبو هنايا بلي كاسيون. Donc, la concentration équivalente des cations égale la concentration ionique des cations fois la valence des cations. On a les chiffres. C équivalent plus est égal CI plus fois Z plus. Nous allons CI plus تساوي la concentration fois le nombre des cations fois alpha. بون قبل ما نبداو الحساب نمشيو نضربو طلع على لا غومارك تاعنا اللي ديجا نعرفوها من الكور. لا غومارك تقول si la solution est électrolytique forte يعني les molécules se dissocient totalement يعني alpha تساوي 1 la concentration équivalente est égale 2 fois Z fois C. و Z نخدمو بالفالونس لو بلي élevé يعني الكبير سواء تاع لي كاسيون ولا تاع لي زانيون. كي نشوفوا الكبير نحسبوه به، زعما يكون عندنا في لي كاسيون 3 وفي لي زانيون 2 نحسبوه بالضربه. يعني نجيو نحسبوا نبديو الحساب. سي ايكيفالون تاع NaCl قلنا باللي موليكول سو ديسوسي توتالمون، دونك نخدموا بلا غومارك. سي ايكيفالون NaCl est égal 2 fois C fois Z. نجيو الحساب العددي 2 fois C اللي ديجا رانا حاسبينها تاع NaCl اللي هي 0,1 fois 1. ما جبتها هذه Z est égal à 1 باسكو في لي كاسيون في لي زانيون بزوج راه عندنا 1 راه عندنا Na plus Cl moins، ما عندناش 2 moins ولا 2 plus. وثاني بوغ ال Na3PO4 حتى هو موليكول ديسوسي توتالمون، دونك نحسبو بنفس القانون. سي ايكيفالون تاع Na3PO4 est égal 2 fois C2 fois Z. الحساب العددي سي 2 fois C2 اللي رانا ديجا حاسبينها تاع ال Na3PO4 اللي هي 0,02 fois 3 Z est égal 3. ما نجبدها هاد 3 le plus élevé، راه عندنا Na3 plus PO4 3 moins تاع لي زانيون راه عندنا هو البلو élevé، دونك نرفدوه. ها هو ضربه جينا 2 fois 0,02 fois 3 donc c'est bon 0,12 équivalent par litre. عندنا une autre remarque تقول لك si les molécules se ne dissocient pas يعني ce sont des molécules neutres كما هنا راه عندنا الجلوكوز واليوري و alpha تساوي 0 donc la concentration équivalente est égale à 0. تأدوا ميم سي ما عرفتوهاش ما عقلتوهاش تحسبوا بهذاك القانون الفوقاني كاع اللي راني كاتباته تاع سي ايكيفالون ايت ايغال سي اي فوا زد سي بو زيرو باسكو الفا راها مضروبه في كل شيء وزيرو مضروب في كل شيء يعطيك زيرو. دونك لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع الجلوكوز واليوري ايت ايغال ا زيرو. ومن حنا نستنتج لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع لا سوليوشن نحسبوها نديرو 0,2 plus 0,12 تاع ال NaCl وال Na3PO4 وتاع الجلوكوز واليوري راه عندنا 0,0 ما نسقاش نزيدوهم est égal 0,32 équivalent par litre. هذه هي لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع لا سوليوشن. وتوجور نأكد عليكم ما تنساوش الوحدات. نمشيو لا question 2 طلبوا منا le coefficient global d'ionisation de cette solution. le coefficient global نرمزوله ب I والقانون تاعه سي I est égal l'osmolarité تاع la solution على la concentration تاع la solution. tout simplement نعوضو باسكو ديجا رانا حاسبينهم. الحساب العددي سي I est égal 0,34 l'osmolarité تاع السوليوشن على 0,18 la concentration تاع السوليوشن و سي بون 1,88. هذه ما عندهاش وحده الكوفيسيون تاع الليونيزاسيون.
Donc c'est tout pour cette vidéo. Il a même fait tout ce que je vous les commentaires comme d'habitude ou partagez avec les amis comme les biologistes. On se retrouve la partie 2 de la vidéo, Inch'Allah, et bon courage.